السلام عليكم من جديد. اليوم فوالا اون ريفيو على دي برودوي انا شريتهم وبغيت نوريكم لي برودوي ديالي اللي كنستعمل في لو سوان كوتيديان بور لو فيزاج اي تو pour partager ça avec vous. ربما بالنسبه لكم هادو دي برودوي جداد، ربما كتعرفوهم ديجا، ربما ما كتعرفوهمش. فوالا ندوزو لي برودوي ديالي اللي خديت. بطبيعه الحال لو سيت منين خديت لي برودوي ديالي هو سيتيمال. سيتيمال هي une grande parapharmacie في كازابلانكا. لو سيرفيس aussi pour les clients il est génial. دائما ما كنلقاش مشاكل معاهم. فوالا اول برودوي ديالي هو، انا ما تعجبنيش حتى يكون عندي ان تي بروبليم عاد نبدا نقلب على لي برودوي. فوالا شفت بان هذا البرودوي هذا ضروري خاص يكون عندنا، اللي هو فيشي نورماديرم. c'est un soin pour les imperfections, anti-imperfections. سواء اللي يعني ممكن تستعمليه اللي يكون عندك مثلا دي روجور هكا، دي بتيس امبرفكسيون، دي سيكاتريس دو بوتون اي تو. الوغ بما ان هاد لا مارك فيشي هي معروفه عندنا بزاف، الوغ سي اون غام اللي هي مزيانه. الوغ خديت هاد لو برودوي هذا كيكوت 130 درهم، 50 مليلتر بور 130 درهم، 132 درهم. فوالا صراحه لا كونتيتي ماشي بزاف، ولكن ممكن حاجه وحده، لودور ديالو الي اغريابل، عجبتني الريحه ديالو بزاف بزاف بزاف، ريحته غزاله صراحه. فوالا بتي استيس. الوغ بطبيعه الحال هاد لي برودوي كاملين غادي نوريكم، فيهم اللي ديجا استعملت، فيهم اللي عاد غادي نستعملهم بور لا بروميير فوا. بطبيعه الحال ابخي ان موا من الاستعمال غادي ندير ريفيو سي واش ممكن لي نعاود نشريهم ولا ما يمكنليش نعاود نشريهم. فوالا هذا اول برودوي. ثاني برودوي طبيعه الحال الويل دارغان. دائما انا كنشري زيت ارغان، فين ما مشيت كنشري زيت ارغان، اي سيت بلدي كناخذ منه زيت ارغان. علاش؟ كنحاول نقارن نشوف واش لا ميم تكستور ولا هذا. غير انني دائما كنبازي على في الويل دارغان هي انها تكون فيها لا فيتامين او، اوميغا 6، اوميغا 3. هادو شي حوايج اللي خاصهم ضروري يكونوا في الزيت. طبيعه الحال تكون بيو، طبيعه الحال يعني معروف المصدر ديالها، ماشي غير زيت وخلاص. فوالا اللي عجبني هو هاد فوالا عجبتني هاد الباب اللي معروف عندنا في المغرب، عندنا ابواب تبارك الله، وهاد الباب هادي عجبات لي ريتويال دوريون. الو بطبيعه الحال انا بغيت الزيت ماشي بغيت الباب، بيبان عندنا كنشوفوهم بزاف مي معليش. فوالا نضحكوا شويه. 100 مليلتر خديتها ب 90 درهم، 90 درهم بور 100 مليلتر ديال زيت ارغان اللي هي 100% ناتورال. فوالا هذا ثاني برودوي ديالي. ثالث برودوي ديالي هو ان ديماكيون في لاغام بيوديرما. كلشي كيهضر على هاد الديماكيون هذا. هو بور لا بو سنسيبل، نيتوا ديماكي، ابيز، سون رانساج، سون بارفان. بطبيعه الحال هما تيقولوا سون رانساج يعني بلا ما نغسلو نديماكي به. استعملته 3 ولا 4 المرات دابا، ولكن مازال ما حكمش عليه، يعني خاصني تقريبا ان موا. كنديماكي به لو فيزاج ديالي، لي زيو اوسي مزيان صراحه، ما كيضرش في العينين ما والو، يعني بور لانستون هو مزيان. نشوفو من بعد. 200 مليلتر بور 116 درهم، 116 درهم 67. فوالا 116 درهم، ماشي بزاف بور 250 مليلتر. تنظن بانه غيدوز مزيان هذا. essentiel c'est pour انه pour la peau sensible. شفت ديجا كاينين اللي عندهم هاد الغطايه هادي، واش زرقاء ولا خضراء. ça c'est pour la peau grasse. de toute façon غادي تيكون دائما لا ديسكريبسيون ديالهم ولا هذا. فوالا استا ديماكيون.
كنت كنستعمل ديماكيون افين، ولكن افين صراحه غاليه بزاف سي شير. الوغ قلت علاش لي ما نجربش هذا. بور لا بروميير فوا غادي نجرب بيوديرما، لا غام بيوديرما. فوالا لو ديماكيون. ان اوتر برودوي تا هو في لا غام بيوديرما اللي هو جيل موسون. فوالا c'est un gel. En fait وقعت لي une petite surprise مع هاد لو سيت هذا. انا درت لا كوموند على جيل موسون، وهما صيفطوا لي كريم هيدراتونت، كريم نوريسونت. انا غادي نوريها لكم من بعد. فوالا عيطت لهم باغ تليفون، فريمون ils sont très très sympas. وهذه وقعت لي لا دوزيام فوا، ديجا اون فوا بور ان برودوي، ودابا عاوتاني بور هاد لو برودوي هذا. واتصلت بهم وكوم دابيتود ils sont très sympas et tout. تفهموا انهم هما اللي غلطوا. الوغ صيفطوا لي جيل موسون وجي غاردي لا كريم. الوغ بقات لي لا كريم بطبيعه الحال سي غراتوي. الوغ لي دو لو جيل، هاد لو جيل هذا كيدير ب 92 درهم، 92 درهم. ولا كريم اوسي، مي جوست انني خلصت يلاه لو جيل، لانني انا كنت باغيه غير لو جيل، ما بغيتش لا كريم. بما انهم هما غلطوا في لا كريم الوغ خلاو لي لا كريم. فوالا باغ كونطخ هاد لا كريم هادي جافي ريزون اوسي. هادشي علاش ما بغيتش نكومونديها، ما عرفتش، حسيت بانها ما غاديش تناسبني. وهادي ما صراحه ما كنصحكمش بهاد لا كريم هادي، لانها ترو غرا ميم بور لا بو سيش. انا لا بو ديالي البشره ديالي هي جافه، ومع ذلك يعني نورمالمون ملي تكون عندك البشره جافه، ملي كديري اون كريم اللي كتكون ترو غرا ولا هذا، يعني كتابليكا كتمشي مزيان، كتحسي بها صافا. مي هادي نو صراحه ترو غرا، و اون بليس كو سا كتحسي بانها مازال في لابو ديالك، واخا كتحاولي تدمجيها ولا هذا، كتحسي بانها مازال ثقيله فوق البشره ديالك. واللي اكثر من هكا هو انها ساكول، كتبقاي الا حطيتي يدك تبقى تتلصق. دونك سا بينيتر با بيان. ما كنصحكمش بها. سي فري انا بقات ليا غراتوي، مي سي سور انني ما غاديش نستعملها. ممكن نعطيها لشي حد هكا يستعملها، ما عرفتش. Et pourtant c'est pour la peau sensible, la peau sèche, même trop sèche, même très sèche. Voilà, peut-être c'est pour ça انا ما وافقتنيش هاد لا كريم هادي. فوالا كنت باغا نجرب شي حاجه اللي هي موان شير، علاش لا، وتكون افيكاس على لو برودوي ديالي اللي هو ديال افين ادرانس كريم ادراتونت ديالي. هذه كنستعملها تقريبا، استعملتها سي لو 3 توب. الي افيكاس صراحه. ملي كنديرها في الصباح هكا من مور ما كنغسل وجهي وهذا، وملي كنديرها كتابليكا مزيان في الفيزاج، كتمشي ساكول با، كتحسي بان كتحسي بان سيغتان كونفور في الفيزاج ديالك. اللي بيان هيدراتي بيان نوري، مي او ميم طون ما كتلصق ما حتى شي حاجه. دونك غادي نرجع لها. سي فري الا جينا نقارنوا الثمن، لو بري 92 درهم ماشي هي 140 درهم سي سور، ولكن ما تيهمش مادام هذه يعني افيكاس. ميم حتى لا كونتيتي هذه فوالا 200 مليلتر مع 200 مليلتر مع 40 مليلتر، يعني كاينه لا ديفيرونس سي سور، ولكن ليسونسيال ديال لا كاليتي. فوالا جو بريفير افين على بيوديرما في لا كريم. Voilà un autre produit, un petit produit هذا اللي هو Uriage. C'est une crème pour les contours des yeux. Ça hydrate bien, surtout les petites rides اللي كيكونوا عندنا هنايا، اللي كيبداو يبانوا عندنا هنايا تحت les yeux. هما ils sont désagréables في الوقت اللي كنبقاو نبداو نديروا الماكياج وهذا. صراحه كيبانوا كتار مع الانتي سيرن، مع هذا كيزيدوا يبانوا. حتى في الماكياج ديالك ما تيكونش فاسيل افير ماكياج الا كانوا دايرين هنا من تحت ولا شي حاجه. ولا سي با كاتاستروفيك، ولكن فوالا سي كريم مزيانه. هذه كانت نصيحه من لا ديرماتولوج ديالي اللي نصحتني باش اول حاجه ما نستعمل
juste c'est un anti-rides hydratant pour les yeux, pour les contours des yeux. Elle est très efficace. ورياج هذا لو troisième tube اللي كنشري ودائما مزيان كيوافقني، الوغ سنشريه وتنعاود نشريه. فوالا هذا ان اوتر برودوي. encore des produits اللي ما خديتهمش من سيتي مال مي سي دي برودوي اللي ضروري يكونوا عندي في الدار، وهما l'argile pour faire des soins, pour faire des masques pour le visage. C'est vrai كنديروا le soin quotidien chaque jour، mais انا كندير une fois par semaine كندير un soin pour le visage ديالي، un masque. من بعد غادي نرجع غادي ندير لكم juste des vidéos على هاد لي soins ديالي، دي ماسك اللي كيكون داخل فيهم زيت ارغان وداخل فيهم العسل الحر عندنا. الوغ وبطبيعه الحال لارجيل. هنا كاين ديال لي سورت ديال لارجيل، كاينه لارجيل فيرت اي لارجيل جون. علاش لارجيل فيرت كندير une fois كندير لارجيل ماسك avec l'argile verte, une fois avec l'argile jaune. l'argile jaune وهادو دي تروك سبيسيال اللي فيهم لي اباز دي بلونت مخلطين مع لي بلونت، ومن بعد من غادي تدخلوا للسيت ديالهم غادي تشوفوا كيفاش وشنو هما لي بلونت اللي تيكونوا. فوالا لا ديفيرونس ما بين l'argile verte et l'argile jaune. l'argile verte ملي كتحسي بان لابو ديالك تترجع غراس، تترجع شويه دهنيه، وهذا كندير لارجيل فيرت ملي كنحس بان لابو ديالي نشفات شويه هكا ولا هذا خاصها واحد النضاره واحد ليكلا، كنمشي وكندير لارجيل جون. هذه هي الفكره. هادو خديتهم تقريبا ب 25 30 درهم، ما بقيتش عاقله صافي لونطون باش خديتهم ب 25 ولا 30 درهم، ماشي شي حاجه اللي كثيره وكيدوزو ماشي يعني ممكن نستعملوهم مده. انا كنخلط لارجيل ديالي كنخلطها بما ورد وكندير بها ان ماسك. بطبيعه الحال حتى كندير ان غوماج دابور، عاد كندير لو ماسك ديالي ديال لارجيل مع مخلط بماء الورد، ومن بعد ملي كنحيدو كندير ان ماسك اوسي ان اوتر ماسك ادغيطون. فوالا دائما ان غوماج ان ماسك ان ادغيطون. فوالا هي على هذا الشكل هذا. هذه لا فيرت الى جون على هذا الشكل هذا. جوست بور الفكره. بطبيعه الحال هاد لارجيل جون افيكاس، كتعطيك النكله للوجه ديالك، كتعطيك واحد النضاره للوجه ديالك. انا كنحاول نفاريي اون فوا كيف ما قلت لكم كندير لارجيل فيرت، لارجيل هذه الخضراء، اون فوا كندير هذه الصفراء. فوالا هادو هما لي برودوي ديال البنات. نتمنى ان نكون عطيتكم فكره على لي برودوي اللي ممكن تستعملوا. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش انكم في اخر تنخرطوا، متكلفكمش بزاف، سي غراتوي باش يمكن لكم تعرفوا لي بروشان فيديو ديالي هذا. فوالا البنات، الى عندكم شي سؤال ولا شي حاجات ممكن تخليو لي ان كومونتير. الى بالنسبه لي برودوي انا غادي نعاود نكتبهم كاملين في لا بار دانفو. بالنسبه للو سيت فوالا نسيت ما قلتش لا مارك ديال هاد لارجيل هذه هي بيو فور يو. هادو عندهم با مال دي زوتر برودوي بحال الصابون البلدي، بحال دي سافون هكا، دي برودوي دي ماسك بور لي شوفو، دي سيروم بور لي شوفو. شوفوا الى ممكن تلقاو اللي يرضيكم في هذا السيت هذا. فوالا نتمنى ان هذا الفيديو ديالي اليوم يكون عجبكم، ونتلاقاو في دوطرو فيديو ان شاء الله. باي باي بنات، بيزو.